بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في قناتي، قناة الإصلاحات المنزلية. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعم القناة ليصلكم كل جديد. طبعا هذا المكيف من نوع توشيبا. أول خطوة نقوم بها هو تبطيل هذا الغطاء بالكامل، وتبطيله يكون من خلال هذه المسامير. هذا مسمار واحد، وهذا الثاني، وهذا الثالث، وهذا الرابع. هذا شكل المكيف بعد التبطيل. طبعا البيرنج اللي يعمل صوت يكون هنا بالداخل، فهذه القطعة بالكامل لازم أبطلها. في عندي 4 مسامير، هذا الأول وهذا الثاني وهذا الثالث، وفي مسمار داخل اللي هو الرابع. بعد ما تبطل هذه المسامير تسحب القطعة، وراح نشوف القطعة من الداخل. هذا شكل القطعة بعد تبطيلها من الداخل، بعد تبطيل هذه المسامير. هنا تركب القطعة في هذا المكان. طبعا كل ما عليك فعله هو عمل جريز في هذه المنطقة، عمل جريز في هذه المنطقة، وراح يروح الصوت من المكيف. في النهاية أرجعنا الغطاء إلى مكانه، وأيضا ثبتنا المسامير مكانها. الآن نقرب تشغيل المكيف. طبعا هذا بعد تشغيل المكيف، الصوت راح اللي هو صوت الصفير. هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.